واو، أوه، 17 عام الهواء ما جاتش منه، 17 سنة بارد، اكسجين، سبحان الله. السلام عليكم. هاد النهار spécial بزاف بالنسبة لي. نهار اليوم سنيتو 15 سنة. انا عماه اقعد باش تفهم. الحال كان شباب، بصح ما نكذبش عليكم كنت مستريسي بزاف. انا كنت نستنى البيس باش يجي، ها هو جا. There's nothing left to see. You left me in the dark now. And I'm blended with disease. بعد ما دخلت البيس طلعت الفوق باش نريح في البلاصة المفضلة بالنسبة لي، وين نقدر نريح ونشوف الناس. Maybe it's my dignity. وتوحد ربي، واحد رايح الخدمة، واحد جاي من الخدمة، واحد قاعد في قهوة، واحد هو خدام، واحد يطلب، ولله في خلقه شؤون. ربي خلق وفرق، سبحان الله. Remedy. And I'm like, hey, oh, hey, oh. I بعد ما لحقت الوجهة تاعي شفت البحر من بعيد، قلت والله غير نروح نضرب الله ونحيد شوية stress. This goes and day, oh, hey, oh, yeah, I don't know where this ship. هنا نكون لحقت الوجهة تاعي. هذا سبيطار St. Michael's Hospital. Hi. Got a surgery appointment. Yeah, just behind the admission, check through there. كما سمعتوا كان عندي rendez-vous تاع عملية جراحية. هنا المرأة هذه راهي تاخذ les détails تاوعي قبل ما تبعتني ال bloc. Broke my heart in two. Now I'm stuck looking for you. What you do to me? It's my dignity. You made me rip that whole apart now. And now I'm begging on my knees. What you do to me? There's nothing left to see. بعد ما هضرت معاهم قالوا لي استنى دوك تجي l'infirmière وتدي les détails تاوعك وتدي الدم و les analyses. رحت نطلب منها هاد الطاقة ويقابلني البحر من بعيد. What I do to you. هنا c'est bon، عطاو لي chambre، chambre وحدي bien sûr، la télévision. عطاو لي هاد ما تضحكوش على البانتوف هادو، اللي يعرفهم تاعش يقولوا لي اللي يحبسوا الدم ولا ما نعرف. الشعر وخارج جايين محلولين من تحت. هنا كنت دخلت بعد ودرت العملية، الحمد لله جازت بخير، خرجت وجابوا لي العشاء. Hey, whoa. Baby, I أنا كنت نلعب، عجبني هذاك المطعم. how far this ال confort يا خويا يا خويا. I don't know. I don't. الصباح جات عندي l'infirmière وعطات لي liste تاع واش حبيت ناكل في الفطور، واش حبيت نتغدى، واش حبيت نتعشى. وعلى بالهم باللي عندي un régime، ça dépend على حساب العمليه اللي درتها. Alors يقولوا لي هادو تقدر تاكلهم، هادو ما تقدرش تاكلهم. انا demandيت هكذا فطور خفيف، انا كنت دايخ وميت. C'est bon، هنا كنت خارج، كملت، قالوا لي تقدر تروح، راك مليح. والله l'infirmière لحقت لي حتى الزنقه، نسيت ال chargeur تاعي، الله يعطيها الصحة. آي عييتو بعد. كنت دايخ خاوتي، كنت دايخ. قالوا لي بعد سمانتين نولي، parce que كانوا دايريني واحد les plastiques في داخل نيفي. سمانتين وانا نعاني، ما نقدرش كامل نتنفس، نتنفس من فمي. جيت لهاد la clinique هادي اللي هي clinique واحدة اخرى ماشي بعيدة عليها، Blackrock Clinic. وتشوفوا الله يبارك النظافة، التنظيم، و les cafétérias الداخل، حوانت، ما خصك والو. Yo، الحمد لله. Like my first reaction was like, wow. أوه، 17 عام الهواء ما جاتش من 17 سنة، بارد، اكسجين، سبحان الله، الحمد لله. يا والله الدمعة طاحت، والله والله الدمعة طاحت، سبحان الله. الاكسجين تاع الكره الارضيه دوك نكملوا ن aspirer يا جدك حق 17 سنه. الله يا ربي، الحمد لله. Voilà، هذه هي la vidéo خاوتي. Dommage كانوا عندي بزاف des vidéos واحد اخرين وين هضرت مع les infirmières والطبيب وكيفاش نحاول هذوك les plastiques، mais les vidéos هذوك راحوا، dommage ما لقيتهمش. حاجه very important نسيتها خاوتي، اللي هو le prix، السعر تاع العمليه. بحيث جوزت في la clinique لتما ليله، بت ليله، كليت، شربت، ومن بعد deuxième rendez-vous في la clinique الاخرى وين نحاو لي هذوك les plastiques، وزادوا قالوا لي تحب تاخذ rendez-vous واحد اخر باش تجي بعد شهر باش نشوفو كلشي مزيان، كلشي مريقل، وكلش ماشي مشكل. Le prix خاوتي شويه غالي، باش ما نكذبش عليكم. هاد ال service هذايا، نظافه وكلش، شويه غالي، وين على الزوج تاع الليل ن appuyer على ال bouton، دقيقه تدخل عليا l'infirmière، même pas 30 secondes ولا 10 ثواني كاع، حسبتها، كان عندي فيديو راح لي. المهم le prix final c'était 0 euro، gratuitement، درتها باطل. قتلونا بمجانية العلاج في الجزائر ملي كنا صغار، مجانية العلاج، زعما رحنا باطل. انا في اوروبا خاوتي داوي باطل، même دير عملية، دير اللي درت باطل. وماشي كاين اللي يقول لك non، هادو غير اللي ما يخدموش ولا صحاب ال chômage ولا. انا خدام وعادي، عندي salaire تاعي وكلش، وجوزت عملية باطل في سبيطار public اللي شتوه ما يبانليش public انا. Bon، بين قوسين كاين سلبيات بزاف هنايا في السبيطارات تاعهم، نقدروا نذكرهم في فيديو واحد اخر. Sinon اذا حبيتو نحكي لكم كيفاش حتى تكسرني فيه، parce que حكايته حكايه، قولوها لي في les commentaires. هاي السلام عليكم وحافظوا بزاف على صحتكم.